السلام عليكم يا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير في احسن الاحوال. غاليتي، اليوم جينا نديروا مع بعض هذا الحوت اللي راكم تلاحظوا فيه. نقيته، نظفته ونحيت له الذيل ونحيت له الراس كيما راكم تلاحظوا هنايا. البنات، نحلوه هكا مليح باش نداويه مليح كيما تلاحظوا. البنات، حنا عندنا توابل، عندنا فلفل احمر حلو، عندنا شوية كزبر، عندنا كركم، عندنا راس الحانوت، فلفل احمر حار، عندنا كمون اللي لازم يكون، فلفل كحل وملح، قارص وثوم، قارص وثوم. البنات، هنا خلطوا كلشي مع بعض كما راكم تلاحظوا، خلطوا كلشي مع بعض باش كامل يديو حقهم في التوابل. خلطوا يا البنات، ديروا كيما هكا كيما هكا. من بعد هذا اللي بقى لنا يا البنات، شوفوا كيف نديروا له. نديروا له شوية زيت، نديروا له شوية زيت ماشي بزاف، ونديروا له عصره تاع قارص. هنايا البنات درنا له شوية زيت كما راكم تلاحظوا، نديروا له قارص كما راكم تلاحظوا باش تجينا من الداخل تجينا بنينه، ونزيدو نديرو القارص في الحوت تاعنا من الداخل. هنايا البنات نزيدو نديرو الثوم هنا، نحيو علينا هذو الحبيبات هذو تاع القارص. نحينا البنات حبيبات هذو تاع القارص، نديرو هذيك الثوم، نزيدو الثوم اللي بقات لنا كيما تلاحظوا. نديرو الثوم هكا نخلطوها مليح. الحوت تاعنا كل ما يشرب الدواء كل ما يجي بنين يا البنات كيما تلاحظوا. هنا نديرو كيما هكا، نمسحوه من برا شوية البنات. الحوت تاعنا نشرحوه كيما هاك باش يدخلوا الطياب ويزيد يدخلوا التوابل كما راكم تلاحظوا البنات. ما شاء الله الحوت تاعنا راه هو كيخشين، لازم هكا باش يطيب لنا كما تلاحظوا. بسم الله، هكا نديروا له هكذا التوابل تاعنا والدواء تاعنا باش يدخلنا لداخل هذو اللي فتحناهم هكا باش يجينا بنين.